بالنسبة خويا الفريت، شنو كاين المشكل ديالها؟ كان الغاز ما تيبغيش يدوز لها. ما تيبغيش يدوز في l'appareil، ما تيشعلش نهائيا. لا. حتى الشمعة ما تتعطيناش. حتى الشمعة ما تتطلعش. كانت واقفه. Surtout دابا ال client قال لك demande على البطاطا وما كاينش الفريتوش، حابسه. ها هي خويا، ها هي صايبناها، ها هي الحمد لله شاعله، شتيها؟ ها هي ناضيه. الطريقة اللي وريتك l'appareil les ventouses، هذه تطفيها، هذه تبرك تتبومبي به باش اوتوماتيك باش يعطي الاوامر لل quatre mers باش انه يتيري لنا الغاز، لان فيها ال thermocouple sécurisé. ها هو خويا شاعل، ها هو الامور ديال. مرحبا بك اخويا، ها هي شاعله، شتيها؟ غادي نسد اخويا هنا. دابا الزيت هي تسخن. دابا الحمد لله الزيت تتسخن، oui. غادي نجيو نحطوه هنايا. دابا الامور راه مزيانه، راه تتسخن حتى بالنسبة la vapeur ديال الدخان. دابا مزيان، الله يسخن لك اخويا. دير شي قليه اخويا عافاك الا كان ممكن. بسم الله. ها تاتي. بارك الله الصحة. المضاق كاين المضاق. مرحبا بك اخويا، مرحبا بك. قول صاحبنا النيت اللي واقف تما يجي يدي بطاطا، دابا راه ناضي الفريتوز. ها انت اخويا، حيد هاد الميك اخويا الا جات على خاطرك. ها هي شاعله دابا، شتيها؟ شتيها؟ ها هي ناضيه الحمد لله، كلشي الامور. ها انت اخويا، الامور مضبوطه، والله يسخر لك اخويا.